إذا كنت عم تسأل عن سبب انتصار المغرب على البرتغال، لا مو هذا المعلق أو المدري شو اسمه المطرب، هذا المدرب تبعهم الأصلعاني، ولا حكيم زياش ولا أشرف حكيمي. متأكد حابب تعرف السبب؟ طيب شوف معي. يا سلام يا عيني يا عيني، يا سلام يا عيني يا عيني يا عيني. يعني انا بس بدي افهم، اذا لاعب المنتخب المغربي فتح تيك توك وشاف هاي عم ترقص وتشجعه، كيف ما راح يخلي كريستيانو يبكي؟ هدول عن جد مغربيات ولا مستوردين من اوروبا؟ وبلجيكا الله لا ربحتو ولا السو، الله لا ربحتو ولا الديزو. ولك المغرب كلها عم تنط، مو بس انت يا غالية. تفضل تفضل، نقي واستحلي، تفضل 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 تفضل، ان شاء الله الف مبروك. يا عيني، يعني كيف بدهم اللعيبة ما يعرفوا يلعبوا؟ تفضل معلم. حتى هي المحجبة معلم ختمت علم الجمال والأناقة. تفضل. متصورة جنب الكيك، الكيك لازم يتصور جنبك يا باشا، او يمكن هني طابعين صورته وحاطينها على المنيو انه هي كيك مغربي. يا سلام يا سلام. الو نفوس، بالله في مجال انا اغير ما في مجال، خلاص سكر العداد، كل الشباب هاجروا على المغرب. okay ماشي. يا عمري انت يا حياتي، طلعي يا معلم طلعي، انت البنت السورية، شايفك شايفك متسطحة عم تطلع علي، ايوه طلع من خالي مزبوط. okay طلعتي، شايفة هي شلون طالعة بين 40 شب بالباص وما انا متكبرة وقايلة اتقدم لي 40 واحد طيار وانا ما بتطلع بوشي. اطلعي اطلعي الجمال كله، وتطلعي وين طالعة وتعلمي. عدمني اياكي، تفضلي. شوف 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 يا عزيزتي، شوف شوفي هاي معلم، انا اذا قالت لي تعال اشتغل شطفت تواليتات عندي، بروح بشطف تواليتات وبشطف قصص تانية. تفضل. هلا انا ماني فهمان شي، بس مبين علي عم تحكي شي كتير حلو ومهم بالحياة اكيد. دخيل الله، جات تعطيني، جات تعطيني رقمك يا حلوة. حلو حلو حلو، كملي. في واحد قال لها ممكن رقمك، قالت له اكيد تفضل. شايفه عزيزتي مصفقه، شايفه شايفه عدمني اياك بابا، انا ما عاد استحمل. حطوا like للفيديو، هذا حساب على الانستغرام كمان بتشوفوا باول تعليق، تابعوني عليه مشان الله، لحقوني شباب، لحقوني لحقوني لحقوني.